السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكل متتبعات ومتتبعي قناة هبة للطبخ المغربي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. بالنسبة للأخوات والإخوان اللي أول مرة كيشوفوا القناة، نطالب منهم يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم دائما كل ما هو جديد. اليوم إن شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الروتين صباحي، تعرفوا معايا اشنو وجدت من أطباق واشني هي نوع المستلزمات الحلويات اللي تقديت وخاصني في الكوزينه. المهم اللي مهتم بهذا النوع من الروتينيات يبقى معايا الى الاخر وفرجه ممتعه. واخا هاك الشرفية. بسم الله لا خل غلاتك الصحة. اول حاجه خديت في فطوري هنا كيف ما كتشوفوا كاس ديال قهوه بالحليب، وعندي كذلك الخبز الكامل يعني سخنته شويه فوق البوطه. من بعد عندي هنايا شويه ديال الفواكه الجافه، عندي شويه ديال اللوز والتمر. الصراحه لازم علينا ناخدو 2 تمرات ولا 3 تمرات في النهار، خصوصا مع وجبه الفطور، لانه فيه صراحه التمر كنعرفوا فيه واحد القيمه الغذائيه اللي هي عاليه وكيمد الجسم ديالنا بالطاقه، وما كيخليناش نحسوا بالتعب خلال النهار كله، لانه كيحتوي على الياف غذائيه، كيحتوي كذلك على الماء، الفيتامينات واملاح معدنيه وغيرها. من بعد فاش فطرنا خديت يعني تقديت بعض من المستلزمات الخاصه بالحلويات. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الزبيب، كنحتاجو المادلين، كنحتاجو الحرشه بالحليب ولا السفه. عندي هنايا كذلك ربعه ديال الخميره الحلوه. عندي هنا كدير الثمن ديالها 6 ديال الدراهم، يعني كتهنيني من داك الديتاي كيف ما كنقولوا. عندي كذلك هاد البواطه ديال سكر فاني بودر، الثمن ديالها كدير 21 درهم. خديت هاد النوع من سكر فاني اللي تيكون منكه بالليمون. صراحه فيه ريحه اللي هي زوينه ومجهده. صراحه كيعجبني بزاف، خصوصا الا درناه في السفه ولا في الكيك ولا شي حاجه. عندي هذا الملون الغذائي بنكهة الفستق. سبق لي حضرت لكم به واحد الكيكة ديال الرخامة، الثمن ديالو 10 ديال الدراهم، وفيه الوان ونكهات اللي هما متعددة. عندي هنا اوراق ديال الجيلاتين، عندي كذلك حبيبات الشوكولات في 2 ديال الاشكال. عندي كذلك 10 دراهم ديال الكاكاو المر، وعلبة ديال كريم باتيسير. واخيرا عندي هنايا هاد الفلون في الوجبه ديال الغداء حضرنا مرقه بمجموعه من الخضر، يعني بدون لحم ولا دجاج، يعني هكاك حرفيه. كيف ما كتشوفوا كاين الخيزو، كاين البطاطا، كاين الكورجيت، كاين البصله، الشيفلور، التوابل، الثومه، الزيت البلديه، يعني وكنسدوا على هادشي في الكوكوط حتى يطيب. الصراحه بلا ما نقول لكم البنه اللي كتكون في هذه الخردوله هذه صراحه بنه عجيبه، راه غادي تكونوا متفقين معايا 100%. يعني مره اننا لازم علينا اننا نستغناو على اللحوم بمختلف الاشكال ديالها، ونديروا بحال هكا خردوله، ولا نديروا بحال هكا خضيره اللي هي تتكون مشكله ولكن بدون لحوم.
اما في الكوتي غادي نحضروا ان شاء الله كيكه بالتفاح وهربل بالحليب والزعتر. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا البيض مسلوق، عندي كذلك شويه ديال الزبده البلديه، وعندي الشاي كذلك. المهم خليكم معايا ندوزو نصايبوا الكيكه، من بعد ان شاء الله نصايبوا الهربل بالحليب. كيف ما كتشوفوا هاد الكيكه غادي نحتاجوا ليها جوج البيضات، قبصه ديال الملحه، فاني يعني من وزن 7 غرامات ونص، كاس ديال السكر، وكاس ديال الحليب. العبار دائما بالكاس ديال العنبه. وعندي هنايا نص كاس ديال الزيت، زيت المائده. والطحين غادي نخليه حسب الخليط. وكذلك في الاخر يعني من بعد ما نخلط في مولينكس المكونات كلها مع الدقيق، في الاخر كنزيد جوج ديال الخمارات الحلوه، كل وحده فيها 7 غرامات، يعني المجموع 14 غرام. غادا ناخذ واحد المول، غادا ندهنه بشويه الزبده ونرش عليه شويه ديال الفورس. من بعد غادي ندير واحد الطبقه ديال التفاح من بعد ما غسلته وقطعته بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي نخوي ديك العجينه اللي كتكون بهذا القوام هذه فوق ديك الطبقه ديال التفاح، وغادي ندخل المول ديالي للفران ساخن من قبل لمده نصف ساعه. يعني من بعد نص ساعه غادي تكون الكيكه ديالي واجده. بالنسبه للهربل غادا ناخذ هنا زلافه ديال الهربل، يعني داك القمح اللي كيكون مدقدق. من بعد ما نقيته وغسلته بالماء غادي نديرو مباشره في الكوكوط فيها الماء، نزيد عليها شويه ديال الزعتر فقط. وبالنسبه للملحه غادي نخليها هي والحليب حتى الاخر، يعني الا درت الملحه غاديش يطيب ليا داك الهربل. يعني فاش كيطيب هربل وكتوجد ليا الكيكه نقدموا الكوتي ديالنا كناكلوه بالصحه والراحه. يعني حتى هو راه مغذي، فيه القمح، فيه الكيك، فيه التفاح، يعني فيه واحد المجموعه ديال الحويجات اللي هي بالاضافه الى الشاي المغربي ديالنا وزيت الزيتون. يعني كنشوف بانها وجبه متكامله. وهذا هو جدول الطعام لهذا النهار. نتمنى ان شاء الله يعجبكم بعض من الوصفات وتجربوها بالمنازل ديالكم. كيف ما ديما خليت لكم الراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.